السلام عليكم. حنا اليوم عند مدام الهام في الدار ديالها بوسكوره. غادي نشوفوا هاد الكوزينة اللي خدمنا ليها، نديرو présentation les matériaux، la qualité ديالهم. Pour l'îlot central، درنا فيه coin repas من la partie اللي على الدخلة فين يتحطوا des tabourets كيف كتشوفوا هنايا. هاد la partie جات vitrée، l'éclairage هي كتعطي واحد l'esthétique زوين بزاف مع الدخلة ديال الكوزينه. Plus هاد la colonne هادي حتى هي vitrée وفيها l'éclairage intégré هنايا في les côtés ديالها. زدنا un petit évier هنا باش نعاونو به مع l'évier الكبير اللي كاين في la cuisine. و la partie cuisson جات هنايا في هاد la partie. درنا la plaque الكبيرة ديال 5 feux، تحت منها درنا bien sûr deux tiroirs casseroliers. ال tiroir الاول جاب هاد ال range-couverts ديالو، تحت كاين casserolier، وقوينا les casseroliers بزاف باش يسهلوا علينا يعني l'accès le rangement اللي كاين لداخلنا. هادي بالنسبة l'îlot central، ملي كتكون عندنا فيه البلاصة ديال les tabourets ديال coin repas، ضروري نديروها من 40 سنتيم الفوق باش تبقى لنا حتى الجلسة مريحه هنايا فين يتحطوا les tabourets وفين حنا نجلسوا à l'aise.